حبيبي الغالي، عشنا أيام رمضان أيام سكينة وراحة واطمئنان بسبب أعمال الصالحة. حبيبي الغالي، في ناس عايشين عليها على طول السنة هذه الحياة الطيبة. اسمع ماذا يقول الله عز وجل: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. استمر بأعمال الصالحة بعد رمضان. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك.